بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. تحية طيبة لكل من يتابع قناة ناصر تيفي، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. إذا بالمناسبة متواجدين بسوق بلدة الأربعاء اليوم الجمعة 28 نوفمبر 2025. البرودة راهي ولكن الغرقة كذلك راهي متواجدة بكثرة هنا بسوق الأربعاء، يعني الشتاء ما شاء الله، ولكن نتمناو يسقموا الطرقات وكل شيء باش كي تصب الشتاء ما يروحش المخساره. بالمناسبة الفيديو هذا راح يكون خاص الا بالماعز فقط، ثم كذلك يكون عندنا فيديوهات خاصة بالكباش بالابقار. اذا على بركة الله ونشوفوا اليوم السوق واش راه يقول الخاص بالماعز. السلام عليكم، صباح الخير خويا، شراك؟ ça va لاباس؟ راك مليح؟ بخير الحمد لله. مع البرودات كيفاه؟ لاباس الحمد لله. وساموك في المعيز هذوما؟ عطاونا 18 18 الواحد ياك؟ الله يبارك. والبيع تاعهم ربعات قريب شوية؟ بين الفا حتى ال 22، من الفا حتى ال 22، يعني يبيع الوحدة 2 ملايين 2 ملايين ونص ان شاء الله. يا خويا ربي يرزق ان شاء الله. خويا بارك الله فيك، يعطيك الخير، c'est gentil. نزيدو نمشيو شوية هكذايا. هاي اللي عندنا معيزه الله يبارك. اسمح لي خويا الله يبارك. واش راك خويا؟ ça va لاباس؟ واش تكون هديه؟ حاجة على راس ولا حاجة simple normal؟ ماشي السالين هذه. الله يبارك. على ميلاد؟ لا لا لا، عندها شهر ونص ما شاء الله. والسما واش دارت السما؟ عطاونا 33. الله يبارك يا خويا ربي يجيب السوق. بارك الله فيك. نزيدو نمشيو خاوتي، يعني رغم انه المكان راهو كيما يقول لك رديء، ولكن هاك شوفوا خاوتي كش راهي الحالة، ولكن هكذاك خاوتنا يدخلوا للسوق كيما خونا او جاب لنا 4 معزات الله يبارك. السلام عليكم، ça va؟ واش داروا المعيز حبيبي؟ هذه 35، هذه الله يبارك، هذه يسمونا فيها 35. وهادو منا مع ولا هادو مازال ما ساموناش. نزيدو الله راس ملاك. بارك الله فيك، صحيت، يعطيك الخير، c'est gentil. وين؟ اذا راكم تشوفوا الاجواء، يعني الله يبارك. pourtant النهار مازال ما طلعش مليح، ولكن الغاشي موجود بكثرة. ونروحوا اول حاجة اللي تكون شابه دائما خوكم ناصر يبحث على القوة الله يبارك، كما راكم تشاهدوا بسم الله ما شاء الله، الله يبارك. عتروس ما شاء الله. السلام عليكم خويا، واش راك؟ ça va لاباس؟ هذا في الصالين الحر هذا يا خونا هكذا الله يبارك. اسمحوا لي 2000 اسمحوا لي. السن تاع العمر شحال يكون؟ 4، مازالوا صغير الله يبارك ما شاء الله. خوتي دائما كي نشوف عفايس كيما هادو نقول لكم هادو ماشي تاع ذبيحة ان شاء الله، هادو ما تاع خدمة هكذا شاف، لا خدمة هادو ما ماشي انسان اللي يذبحوا يعني يغيد الله يبارك. حاجة شابه. واسمو سمونا في هذايا؟ عطاوني 51 ونص. عطاونا 51 ونص الله يبارك. ها بعيد قريب شوية؟ مازال شوية كيما يقولوا. وشنو يحبش لي توشي ها قبيح. وعندنا المعيزه هذه كيما راكم تشاهدوا كذلك شابه. هاي ليك. وهذه شحال ساومك فيها؟ هذه مازال ما ساوموناش. خونا بارك الله فيك، الله يعطيك الخير، c'est gentil. زيدوا نمشيو نشوفوا كذلك خونا الله يبارك. شوفوا خونا الله يبارك جاب لكم مجموعة من الماعز الله يبارك ما شاء الله. يبانوا كامل صغار يا شيخ؟ لا وري لهم ها؟ اذا حب نوروه لا، ولكن اذا ما حبش لا لا معليش. قول لي وساموك في مجموعة هكذا كاع؟ عطاونا 95 في الربعه. عطاونا 95 في الربعه كيما راكم تشاهدوا. 1 2 3 4 جديان هذوما سامو ب 95، يعني 9 ملايين ونص الله يبارك. والبيوضه هذوما مازال ما هذوما كيما قال لكم. وشحال يلحقوا à peu près فقط؟ هذه واحدة 46، هذه واحدة 46 كيما قال لكم الله يبارك. هذه واحدة 34، وهذه وحدها ساويه 34، يعني ربما اللي يديهم جملة خير. وهذه شحال؟ 32، يعني اللي يديهم جملة خير يقدر خونا يساعدوا مليح هكذايا الله يبارك. ça fait plaisir. وكذلك شافوا الماعز دائما هنايا بسوق الاربعاء. خونا ربي يقدرك بارك الله فيك. نزيدوا نمشيو bien sûr. هنا خوتي دوكا كي تجي لازم تلبس، كي تكون شتيوه هكذا في الاربعاء لازم تلبس les bottes، parce que بال baskets ولا بالبليغه راح تغرق. هذه هي يا خوتي. احنا هكذا نزيدوا نشوفوا مع خونا. السلام عليكم. هربت يا الله يبارك، راهي معي ما ياك ما شاء الله. شوفوا شحال شابه كبرت. شحال العمر دوك هذه؟ عندها شهرين. عندها شهرين جايبه روحها لا لا ما شاء الله. وهذه يماها وراهي معاوده لا لا اي معاوده الله يبارك. والعمر تاعها شحال السن هذه؟ سداسه الله يبارك. و ça va مازالت تخدم عادي يعني ما كبرت ولا لا لا؟ وشحال ساموك هذا في زوج؟ 5 ملايين الله يبارك. والبيع راهم بعاد قراب شوية؟ راهم غير تما الله يبارك يا خويا ربي يقدرك العزيز وبارك الله فيك. نزيدوا واش كاين؟ خليه يضرب شوية الاخر من بعد الهضرة الهضرة ساهله. نزيدوا ندوروا عند المصغر كذلك جاب لنا معيزه الله يبارك. ارواح يا سوات المعزه. ديك شوف الله يبارك ما شاء الله، راهم يضربوا كما قال لكم سوات 5 ملايين، راهم يضربوا في الحليب الله يبارك. قالوا لي الحليب تاع المعزه فيه فايده الله يبارك. والله ما شاء الله. هاي ليك البيع تاعها 5 ولا سموك 5؟ لا عطاونا 5 ملايين. عطاونا طالبين فيها 6 الا كتب ربي. الله يبارك كما قال لكم ونساعدوا شوية. Exactement كما قال لكم طالب 6 ونساعدوا شوية. وفي ال collection كاين سلعه، كاين خير، كاين خروفات وكاين الخروفات وكاين نعاج الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك. كانت عندنا معزة واحدة اخرى بعناها. Ça fait plaisir يا خويا. زيدوا نجوزوا عند خويا كذلك الله يبارك، جاب لنا 3 معزات كما راكم تشاهدوا في ال blanc. دوك هكذا ما يبردوش مع البرد normal عادي، ما والو هكذا كيما قال لكم، يعني بالك هما مساكن عايشين في برا هكذا، يا ماهوش اسمع. حبيت نقول لك ما يمرضوش، يعني زعما يكون البرد هكذا ما يمرضوش. لا يبقى موالفين exactement، موالفين ال climat عادي. ودوك هذا شحال سمونا في 3؟ 92 في 3، يعني 9 ملايين و200 سمونا. راهم بعاد في البيع ولا راهم هنا تما؟ 10 كيما قال لكم ان شاء الله 10 ويسرح لهم يا خويا على ربي، ربي يجيب السوق العزيز. بارك الله فيك. نزيدوا نمشيو عند خويا كذلك، شوف الله يبارك جاب لكم معزة مع وليدها ولا بنتها؟ بنتها الله يبارك. شحال سموك فيها؟ هذا 34. عطاونا 34، يعني 3 ملايين و400. وراهي بعيدة قريبه شوية؟ على حسب 37. 37 ماهيش بعيدة، راهي غير هنايا برك يا خويا. زيدوا له مسكين وخلوه يروح للدار والبرد شوية. اذا كما راكم تشاهدوا مع خويا كذلك جاب لنا جدي وجديه، هذا يعرف جدي وهذه جدية. جديد شحال دار لي؟ دار 1850 وجديه مليون. راكم تشاهدوا يا خويا اللي يديهم في زوج ماشي حاجة. لا هذه هي خونا ربي يقدرك. نزيدوا نواصلوا ونشاهدوا. اذا كذلك مع خويا لهنا الله يبارك جاب لنا هديه مازال جدية واقيلا. لا جدية جدي سمحوا لي شباب، هاي الله يبارك. هذا الله راس ولا حاجة simple يعني ماشي هكذا صارين هدايا شحال شباب هكذايا. وعندنا bien sûr المعزه هديه الحليب شوية شوية كيما راكم تشاهدوا. شحال شهور انا نبيعها لك سوات 5 ملايين. 5 ملايين كيما خلق. هي وليدها يا اخي في زوج، في زوج. كبير في كرشه الله يبارك. وعندها جدي كيما قال لكم في كرشه الله يبارك. نزيد نشوفوا هذه راه نيغوسي عليها الله يبارك، حاجة شابه. انت تبيع قول لي من عندك نكتب له يا خويا. نقول لك prix هكذا تاع من الاخر. اعطي له من الاخر العزيز. هضره شوف كما قال لك من الاخر ولا نبقاو نروحوا ونشوف تاع معصوره برك. لا هذا من الاخر. دير لك من الاخر، ماشي حنقول لك هكذا ولا هكذا. كاك تقول لي هكذا 45 الله يربحك. 45 خاوتي داك السيد سامو 37 والاخر 45، ودوك هاو السيد زاد 4 direct خلوا 4 ملايين يعني. قلت لي هكذاك روح. لا ماشي على 5. اذا تسوى ولا غير معزة 45 يعني، والسيد سامو 4 ملايين يعني بقاو 500,000 بيناتهم. نخلوهم ينيغوسيو ان شاء الله على ربي. هذه هي. 75. اذا كما كما قال لكم سوا مع يمه الله يبارك. جدي هذا راه كبر ودار 75 هو ويمه، هذه يمه وهذا الجدي الله يبارك. وراي معاوده ولا مازال؟ معاوده الله يبارك ما شاء الله. اذا كذلك مع اخونا الله يبارك جاب لنا كذلك واش كاين جديات؟ جديات في ثلاثة، في ثلاثة جديات الله يبارك، في ثلاثة. هادو زايدين عندك ولا شيء؟ لا شاريين. ماشي مشكل، ماشي مشكل. وساموك ما ساموكش بيبي؟ ما سامونيش برا ولا البارح والو. وشحال راك دايرهم تاع à peu près؟ والله ما على بالي حاولي. والله شحال حبيبي يا زعما à peu près؟ مازال هكذا هكذا على حسب ما عندش شاري. يلحقوا 9 ملايين في ثلاثة؟ ما يلحقوش. الله يبارك. 55 في ثلاثة الله يبارك. راني نطلع في السوق خاوتي في ثلاثة قال لكم واحد 55 يعني ماشي حاجة. انسان يدير ربيهم مليح خويا، ربي يرزق ان شاء الله. هكذا يعطيك الخير c'est gentil بارك الله فيك. نزيدوا نجوزوا عند المصغر. شوفوا المصغر واش جاب لنا. جاب لنا عتروس هذا ولا معزة؟ عتروس هذا معزة الله يبارك. شوية ان شاء الله مرتاحة هذه تعرف جامعه الله يبارك. بصح تبان صغيرة والسما مازال ما سووناش ياك. جامعه عندها 5 سنين. 5 سنين الله يبارك. انت شحال تبيعها انت؟ مع المبارك على حساب السوق معليش. اذا خوتي d'après واش قال لك خونا هذا في لاراس راه مخلط بين ال alpine والصانين هكذايا. قلت لي هذا ال chamoise فرنسا يعيطوا له troisième génération. صح كيما قال لكم هدايا ال chamoise يعيطوا له troisième génération الله يبارك. شباب مازالوا جدي واقيلا ياك؟ جدي مازالوا شباب صغيور. Bon ف la taille كبير mais السن او صغير الله يبارك. عطينا 52 عطاونا كيما قال لكم 52. دوك هذا ان شاء الله كي نكوبليوه شغل هي de préférence مليح مع لاراس يا اخي هكذايا. يعني باش يزيد يخرج la race. كان دوك نضربوا مع تاعنا تاع البلاد ولا عمر به ال alpine، عمر به صانين هذا. هاي واش حبيت نقول لك، كيما قال لكم يعني مليح هذا الانسان يضربوا مع ال alpine والصانين باش يزيد يخرج له la race. خونا بارك الله فيك وربي يوفق. صحيت، نزيدو نجوزو عند خويا، جابنا جديان شابين. ليك الله يبارك. شحال داروا الجديان هذا حبيبي؟ 5 غير 200 في زوج. دوك كيما هذه شغل alpine مدرحين ياك، alpine مخلطين شوية. اذا كذلك كما راكم تشاهدوا خونا الله يبارك جاب لنا normalement 4 تارس ياك في 4، وهذو مكروازين شوية مع السوري هكذا شابين. هادو جاب لي ربي طلعوا demandés على جال la taille، يعني مليح هادو مثلا عيادة ولا ياك، شاف يكبروا يطلعوا في la taille شابين. والسن مازالهم صغار شوية، العمر تاعهم 40 مازالهم صغار الله يبارك. شوفوا شحال شباب. وشنو يسمونا فيهم؟ 5 ملايين الواحد. خونا ربي يرزق بارك الله فيك. صحيح كما قال لكم الشيخ الله يبارك، قال سمونا 38 هذه هي. لا لاقوا بكم بحملك. نعم لا لاقوا هكذا. وشحال تبيعهم هذوما؟ قول لي شحال تشريهم؟ 4 ملايين. يروحوا 4 ملايين. زيد شوية، زيد شوية هاك خاطي ماشي حاجة يعني، بالك اش 400 لا يروحوا يا خويا. الله يا خويا لا بغيت تشريهم زيد شوية بيعهم. الله يعطيك الخير بارك. تشريهم كلمة صحيحه. اخونا كذلك شوف الله يبارك جبنا المعيزه هذه كذلك راهي اعلى مهلاد. بالنسبة للسومه مازال ما ساوموناش. وشحال تلحقها في فري؟ 32 33 هذا هو السعر تاعها. حاولت يضربوا جولة سوق الاربعاء، يعني الخير كاين، الماعز يعني الحر يعني يدخل ماشي ما يدخلش، ولكن حاجة ناقصه شوية، ولكن كما يقولوا الحاجة ال croisée ولا موجودة بكثرة. بالنسبة للاسعار راكم تشوفوا يعني ما راهيش يعني غالية وين même جديان صغار رخاص ولا هكذايا حاجة رخيصة. اذا كذلك مع المسار لهنايا جاب لنا زوج معزات وقيله بنتها ولا بنتها الله يبارك راهي كبرت بصح خلاص. دوك هذه ماهيش تحلب ولا ترضع هذه؟ لا الله يبارك. وشحال ساموك فيهم في زوج؟ 140 في زوج ياك؟ الله يبارك. انت شحال تبيعهم؟ ها؟ شحال تبيعهم؟ 55 كما قال لكم 55. وليدو بارك الله فيك. نزيدو نواصلوا دائما مع الغرقه. المصغر جاب لنا هنايا كبش ولا نعجة؟ نعجة الله يبارك. خوتي bien sûr راح يكون فيديو خاص الا بالنعجه كذلك فقط، لهذا قعدوا تتابعوا قناة ناصر تي في باش تشوفوا كامل الجديد اللي راه متواجد هنا بسوق الاربعاء. وانت شحال ساموك فيها هذه؟ هكذا انت شحال تبيعها؟ شحال تبيعها انت؟ 7 ملايين تبيعها 7 les hommes. صحيح بارك الله فيك. نزيدو نواصلوا. اذا هاي دافعه كما قال لكم، راكم تشوفوا هي تبان صغيرة تبان جديدة، ولكن معزة الله يبارك وراهي مع بنتها وكذلك راهي دافعه ولا طاي مسكينه صغيرة الله يبارك. والسن تاعها شكون هذه العمر؟ رباعية صافي مازال. واسمو سامك فيها؟ سامونا هي بنتها ياك؟ الله يبارك. وراهي بعيدة قريبه شوية؟ ماهيش بعيدة بزاف، خلكم هاي غير تما برك فقط يا خويا. ربي يرزق ان شاء الله فارس. شوفوا العتروسه هذايا ديك راهم يخرجوا راسهم هكذا عنده مشكل ما يقدرش يدخل راسو. شوف الله يبارك وعويقل هكذا قلعتني يا خو دي بيرماني. وش حاب يضرب خوتي؟ او حاب يضرب ما شاء الله. نزيد نوصلوا. اذا كذلك مع اخونا جاب لكم المعيزه هذه وراهي بنتها لهنايا شتي صغيرة الله يبارك. معوده ماشي معوده كما قال لكم في سوق الاربعاء bien sûr. نعم الله يبارك. وشحال سموك هكذا في زوج؟ 45 وراهي بعيدة قريبه شوية مازال شوية كما قال لكم 45 ومازال شوية. ربي يرزق العزيز. انظروا عند خونا كذلك كيف كيف جاب لنا المعيزه هذه. واش جابت لنا جدي ولا جدية يا حبيبي؟ جدي ولا جدية؟ جدي كذلك هاوليك شباب صغير هذا هكذا خرج يشبه ليما. وشحال سومه هكذايا في زوج؟ شحال سومه؟ ما سواش كيما قلت لكم ما سواش. نزيدو نمشيو. شوفوا الله يبارك هذا شحال شباب ما شاء الله. يعني la couleur اللي تجيك حلا هكذايا في المارسيانو يعني كي يكون حاجة حره يعني هذه هي la couleur تاعو يجوا من اسبانيا. وشحال السن تاعو العمر؟ هذا طلع سادس الله يبارك. سما مليح بحال هذا انسان اللي يخدم به شباب الله يبارك. والسومه شحال دار؟ سمونا سوا 63 كما قال لكم. وجاب لنا زوج صغار هذوما كما راكم تشاهدوا 5 ملايين. خونا ربي يرزق بارك الله فيك. اذا هكذا يعني نختموا معكم الجزء هذا اللي درناه خاص الا بالماعز فقط. ما نقول لكم ما تنساوش دعموا قناة ناصر تي في، رانا نتعبوا على جالكم خاوتي. عباكم شحال راهي البرودة، راهي 8 درجات يعني 8 degrés، راهو vraiment البرد. لهذا يا عاونوا اخوكم ناصر يعني بدعاوي الخير بال partage تاعكم وبالاشتراكات تاعكم. هادو هما الشيء اللي يخلونا. Plutôt هذا هو الشيء اللي طلعنا ال moral هكذا. اذا نقول لكم تهلاو في رواحكم، قناة ناصر تي في تحييكم، سلام. وتشوفوا الاجواء كيفاش راهي هنايا بسوق الاربعاء رغم البرودة وكل شيء، ولكن شوفوا الغاشي الله يبارك راهو متواجد بكثرة هنا في السوق. اذا سلام.